السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours جديد. هذه الخطرة من بعد ما كنا في مندوزا 1 2 3، هذه الخطرة مع سلسلة العروض القوية زدنا جبنا لكم مندوزا 4. la garde-robe تاعها اللي خدمناها modifiée حاجة شابه اللي درناها، زدنا باهيناها وزدنا موديفيناها بال design تاعها وبالديكور تاعها. toujours la couleur في ال wengé. نبدا لكم في la couleur تاعها اللي راه مخدوم la couleur wengé. le bois تاعها le bois rouge، حاجة ما شاء الله في ال premier. نولي لهنايا la garde-robe، la garde-robe اللي درنا لكم هنايا design في البيبان، موديفينا لكم الباب، عاودنا درنا لكم هنايا design شباب ما شاء الله اللي خرج عليه شابح شابح بزاف. وهنايا في ال miroir اللي درنا لكم motif simple، حاجة ما شاء الله. la finition تاعها ديكور كما يقولوا، حاجة اللي تباهي ولا حاجة اللي تفرح العريس ولا العروسة الجزائرية. ندخلوا في ال garde-robe للداخل. ال garde-robe تاعنا هذه اللي درنا لها quatre طاجيرات، ربع دفات، واحدة زوج ثلاثة أربعة، والدفة الخامسة هاي جاية من التحت. هذه كما يقولوا côté gauche و côté droit تاعها كمثله وكذلك ربع دفات، واحدة زوج ثلاثة أربعة. ندخلوا لل milieu، ال milieu تاعها الوسط تاعها اللي خدمناه toujours كالعادة. نبدا لكم من تحتها زوج كما يقولوا جارات لهنايا les tiroirs تاعها تخبي فيهم صوالح مع دفة، وعندكم زوج دفات هنا و dressing وين يعلق الراجل وين تعلق المراة القش تاعها، حاجة كما يقولوا حاجة اللي يفرح بها كما قلنا العريس. la chambre تاعنا اللي فيها 2 متر 80 في الطول، وعندك deux هنايا deux spots يشعلوا بال jaune كما راح تشوفها في la garde-robe. ان شاء الله باذن الله راح تزيد تشوفها في le lit تاعك اللي toujours خرج باهي باهي وما شاء الله. le lit تاعها اللي مخدوم 160 على 190، خدمناه capitonnage في ال marron anti-tache، وزدنا درنا لكم هنايا des pierres. الحجرة دي حاجة كما يقولوا تعطيك نظره شابه في ال lit تاع العريس والعروسه. هاو l'avant تاعها toujours فيه les pierres capitonné كما يقول لك les trois côtés، les pans de lit مع les petits dossiers تاعها. نولي les tables de nuit تاعها اللي فيها قاعدة زجاجيه، اسمح لي تشوف قاعدة زجاجيه لهنايا، و les tiroirs تاعها اللي مخدوم toujours glissante، حاجة bien finie. ودرنا لكم هنايا l'incision تاعها، l'incision تاعها حاجة ما شاء الله bien finie. حاب يقول تشوفها كيما la garde-robe تاعنا. la coiffeuse كالعادة قعدت هي هي، جهة خدمناها لكم fumé وجهه miroir. حاب يقول هنايا ظلمه وهنايا تشوف حاجة اللي تباهي فيها ربع طاجيرات، ربع طجارات ولا عفوا، وعندكم زوج هنايا كما يقولوا هنايا درنا لكم هنايا زجاج، قاعدة زجاجيه. في الاخير واش نقول لكم، le pack راهو باين. le pack تاعنا D 30 تشريح ب 35، فيه matelas D 30 sommier coffré pouf porte-manteau زوج مخايط ومسلس حوايج شنو عندي بسومه معقولة. ولا D 25 اللي تخلصوا ب 3 مليون، فيها matelas D 25 sommier coffré pouf porte-manteau زوج مخايط ومسند. هاي ال matelas D 30 من صنع محلات اثاث الثقة، حاب يقول garantie 100%. في الاخير واش نقول لكم، نشكركم كما يقول لك متابعين الاوفياء تاعنا، كثرونا من ال j'aime، ابونيو معنا بزاف، ماذا بينا حنا تفرحوا. السعر تاعها 13 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. حاب يقول اتصل ما تشقاش حتى هذه والبروده، اتصل من فراشك باذن الله راه عندك في الدار، خلص في دارك. وفي الاخير واش نقول لكم، كثرونا من ال j'aime، ابونيو معنا، سلام.